السلام عليكم، معاكم يوسف واهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده شباب هنلعب مع بعض لعبه محاكي محل الالعاب مره تانية. فقبل ما نبدا الفيديو انزل تحت اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، واعمل لايك ويلا بينا نبدا. طبعا يا شباب انا عارف ان انا اتاخرت عليكم جدا في تنزيل الفيديوهات، ولكن ان شاء الله نرجع مره تانية ننزل الفيديوهات من تاني. ودلوقتي خلينا نروح نشوف المحل اللي احنا سايبينه بقالنا كتير جدا ايه اللي حصل فيه، وخلينا نشوف كده كنا واصلين لغايه فين ونكمل اللي احنا كنا وقفنا عنده. زي ما انتم شايفين يا شباب طبعا ده المحل بتاعنا وده الكمبيوتر بتاعنا، والمفروض ان احنا نشغل الكهرباء من هنا. وزي ما انتم شايفين كنت مظبط الارضيه والحيطان وكنت ظبطت كده شويه حاجات يعني، ولكن لسه بدري يعني ما عندناش غير جهاز واحد بس، يعني زبون واحد بس هو اللي ممكن يجي يقعد، فدي مشكله برده. والمفروض ان احنا نشتري اجهزه اكتر. فدلوقتي يا شباب خلينا نفتح المحل ونبدا نستقبل الزباين عشان نجمع فلوس، وبعد كده نشتري اجهزه اكتر، وممكن بعد كده نبقى نوسع المحل دوت عشان زي ما انتم شايفين يعني ضيق شويه. فخلينا نفتح الباب كده بتاع المحل ونروح على الجهاز الرئيسي ونبدا يا شباب كده نشغل الجهاز زي ما انتم شايفين عشان نفتح المحل من الجهاز ونعمله اون عشان الزباين تقدر تخش ونجمع فلوس يعني. وزي ما انتم شايفين دلوقتي عملت اوبن من هنا ومعانا 1013 دولار، يعني مبلغ كويس برده الى حد ما. فخلينا دلوقتي نبدا نستنى الزباين اللي هتيجي ونشوف لو هيدخل لنا اي حد كده يجمع لنا فلوس يعني. زي ما انتم شايفين دلوقتي يا شباب اول زبون دخل معانا للمحل، والمفروض ان احنا نعمل له يعني ابروف للريكوست بتاعه من على الكمبيوتر بتاعنا. فدلوقتي خلينا نعمل ابروف ان هو يستعمل الجهاز لمده 3 ساعات ونشوف هيعمل ايه بعد ما يخلص. يعني المفروض ان هو يدينا فلوس. خلينا دلوقتي ننظف المحل كده شويه. تمام زي ما انتم شايفين دلوقتي يا شباب ان هو خلص، والمفروض ان هو دلوقتي بيدينا فلوس بتاعتنا، يعني راجل محترم. ادانا 74 دولار زي ما انتم شايفين وطالع مبسوط، فده حاجه كويسه يعني. ودلوقتي يا شباب زي ما انتم شايفين الساعه عدت واحده، فبيقول لي ان ما فيش اي حد هيدخل بعد الساعه واحده، فالمفروض ان احنا نقفل المحل كده زي ما انتم شايفين ونروح ننام ونرجع اليوم التاني. ودلوقتي زي ما انتم شايفين يا شباب رجعنا اليوم التاني وفتحنا المحل بتاعنا زي ما انتم شايفين، ولسه ما جالناش اي حد. فدلوقتي هنستنى ونشوف لو هيجي لنا حد كده يعني. طيب زي ما انتم شايفين يا شباب دلوقتي دخل لنا واحد تاني، واشتريت كيس جديده يا شباب زي ما انتم شايفين حطيتها هنا على الارض، وهشتري باقي الحاجات عشان ان شاء الله نجمع جهاز تاني ونحطه الناحيه التانيه هنا. فدلوقتي على ما البرنس اللي هناك ده يخلص كده خلينا نروح ونشتري جهاز تاني. طيب دلوقتي يا شباب انا اشتريت الشاشه والكيس وكمان اشتريت كرسي، بس مش عارف منين يا شباب ان انا ممكن اشتري طاوله زي دي. يعني انا ما لقيتش عند الراجل اصلا في طاولات، فمش عارف بتتجاب منين يا شباب والله. لانه زي ما انتم عارفين الطاوله اللي كانت عندي كانت معايا من اول ما بدات، يعني ما اشتريتهاش ولا اي حاجه. وزي ما انتم شايفين الراجل ما عندوش اي طاولات، فمش عارف ان انا اجيبها منين بصراحه. واللي انا اكتشفت يا شباب ان المضرب ده موجود هنا عشان نضرب الزباين اللي ما بتديناش فلوس. فدلوقتي عرفت ازاي ممكن نضرب الناس اللي مش هتدينا فلوس، يعني زي اللي طالعه دي كده يا شباب زي ما انتم شايفين مش هتدينا فلوس. فخلينا دلوقتي نضربها كده زي ما انتم شايفين وناخد منها الفلوس. يعني هم 8 دولار بس برضو يعني مش هفرط في حقي. وخلينا ننضف المحل ده كده شويه برضو وبعدين نكمل لعب. وهنا يا شباب على الكمبيوتر زي ما انتم شايفين في يعني ممكن ان احنا نخش من هنا على يعني حاجه زي امازون كده، والمفروض ان الحاجه دي بتخلينا نشتري يعني طاولات. فدلوقتي ممكن اطلب الطاوله من هنا. يعني خلينا بس الاول نقبل الريكوست اللي عمل لنا ده وبعد كده نشوف حوار الطاوله. خلينا نعمل ابروف دلوقتي وبعدين نشوف الطاوله نشتريها ازاي وكمان بكام يعني. تمام دلوقتي زي ما انتم شايفين يا شباب دي اقل طاوله موجوده واللي هي 328 وانا معايا 479. فخلينا دلوقتي اشتريها كده زي ما انتم شايفين ونعمل كومبليت للبيمنت ونشتريها. ولحظه بقى يا شباب عشان اللي كان عندنا ده جري من غير ما يديني فلوس، فدلوقتي خلينا ناخد المضرب واجري وراه اشوفه راح فين واخد منه الفلوس. زي ما انتم شايفين هو بيجري هناك بيعمل لي عليه دايره بحيث ان انا اقدر الحقه واخد منه فلوسي. يا شباب زي ما انتم شايفين والله قتلني وما خدش منه اي حاجه. وكمان المحل بتاعنا اتفجر يا شباب، دخل الراجل اللي بيفجر المحل ده وفجر لنا المحل. فدلوقتي محتاج ان انا ارجع ارتبه من اول وجديد. 2 hours later. وبما ان احنا هنرتب المحل من اول وجديد فخليني استعمل الحاجات اللي انا اشتريتها جديده احسن من الحاجات القديمه اللي موجوده هنا. دلوقتي ده الجهاز الجديد ويعني اعتقد ان هو احسن من القديم شويه. خليني كده انضف المحل ده كده شويه وبعدين نروح ننام ونرجع تاني يوم عشان نشوف الطاوله اللي احنا طلبناها وصلت ولا لا، وبعدين نشغل الجهاز التاني. The next day. وصحينا تاني يوم شباب زي ما انتم شايفين، ودلوقتي رايحين على المحل عشان نشوف الطلبيه وصلت ولا لا بتاعه الطاوله اللي انا كنت طالبها يعني. تمام دلوقتي ده الصندوق اللي موجود هنا جنب المحل ومكتوب عليه اولد كمبيوتر تيبل، فهو ده الطاوله زي ما انتم شايفين كده. معرفش ازاي كل دي كانت محطوطه في البوكس الصغير ده بس ما علينا. دلوقتي خلينا ندخل ونحطها الجهه التانيه هنا عشان نشغل الجهاز التاني. دلوقتي كل حاجه كملت في الجهاز التاني برضو، ولكن ناقص الكيبورد ما اشتريناهوش، فالمفروض ان احنا نروح نشتريه ونرجع تاني. بس مش عارف معانا اصلا فلوس ولا لا. معانا 151 وما اظنش يا شباب ان ده هيكفي سعر الكيبورد، فالمفروض ان احنا نستنى شويه لغايه ما الزباين تيجي وناخد فلوس وبعدين نشتري الكيبورد الجديد. طيب دلوقتي يا شباب المتجول اللي في البلده دوت بيقول لي ان انا سمعت ان عندك الكهرباء بتفصل في المحل، فالمفروض ان انا ادفع له يعني 200 عشان الكهرباء اللي عندي ما تفصلش تاني، لانها كذا مره يا شباب خلت الزباين تروح عليا بسبب الكهرباء اللي بتفصل. فمش عارف اصلا
خلاص انا مش هقدر ادفعها له لان مش معايا فلوس دلوقتي، فاقول له نوت ناو وادفعها له بعدين كده عشان الكهرباء ما تفصلش. 2000 years later. طيب دلوقتي يا شباب جمعت شويه فلوس اللي هم 354 وهشتري الكيبورد اللي قلت لكم عليها، عامله 87 اشتريتها دلوقتي، وهروح ادفع ال 200 للراجل عشان الكهرباء ما تقطعش عليا تاني. ولحظه كده الشرطه بتناديني بيقول لي ان هو عايز يفتشني، خليه كده يفتشني. طبعا يا شباب لما مش بيلاقي معايا حاجه بيسيبني امشي عادي ومش بدفع اي حاجه يعني. وفي واحد عامل ريكويست، خلينا نحط الكيبورد بس بسرعه وبعدين نقبل الريكويست بتاعه عشان نشغل الجهاز التاني. كده زي ما انتم شايفين الجهازين شغالين، وخلينا نقبل الريكوست بتاع الراجل. ودلوقتي بقى ممكن ان في زباين تدخل في نفس الوقت، يعني ده بيستخدم الجهاز دوت وفي ممكن حد يستخدم الجهاز التاني لو دخل يعني زي ما انتم شايفين كده في واحد تاني دخل دلوقتي وهيستعمل الجهاز التاني. ودلوقتي خلينا ندفع للراجل ال 200 دولار اللي هو قال عليهم عشان يعني الكهرباء ما تقطعش عليا تاني في المحل. ويا شباب برضو اللي انا لاحظته ان الكمبيوتر الحديث بيديني فلوس اكتر بكتير من الكمبيوتر التاني اللي هو قديم شويه، فكل ما كان الجهاز احسن يعني والكرسي والطاوله احسن وكده بيديني دخل اكتر من الجهاز اللي هو يكون قديم وكده يعني. وبكده نكون خلاص ظبطنا الجهازين ودلوقتي الاثنين بقوا شغالين وبناخد منهم فلوس، وكمان دفعنا للراجل 200 دولار عشان الكهرباء ما تقطعش علينا تاني. وبس يا شباب دي كانت حلقتنا النهارده، اتمنى تكونوا استمتعتوا بيها. لو عجبك الفيديو انزل تحت اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، واعمل لايك واكتب لي في التعليقات لو عايزني اكمل. وكان معاكم يوسف، مع السلامه. هو برضو الواحد عايز ينام له شويه بعد اليوم الطويل ده يعني.